السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم هادو لي كريب والشوكولا كيجو بزاف بنان وساهلين باش نطيبوهم يوجدوا في 5 دقائق سورتو بور لي زونفون على بالكم يموتوا على الشوكولا. الوغ واش نسحقوا في هادوما لي كريب والشوكولا. تو دابور 3 بيضات، 2 مغارف كبار تاع الزيت، 2 مغارف كبار تاع السكر، 2 مغارف كبار تاع كاكاو امير، لافاني ورشة تاع الملح، وكاس بيان تاع فرينة معمر ابور، وكاس ونص تاع الحليب. هادوما كاع يتقدروا نخلطوهم في البلندر ابري با فورسيمون بلندر ولا ميكسور، نقدروا نديرهم مام بالفوي. انا باش ندير بالخف. d'abord on va verser d'abord الحليب كاس ونص، ونزيدوا لهم 3 بيضات مام بالفوي. نمشوا على هذه الطريقه كما نقولوا. نبداو بالسوائل ومن بعد نبداو بحوايج الناشفين. ensuite سكر، لو كاكاو دوك نزيدوا لها لافاني، ودوك نزيدوا لها رشه تاع الملح، وكاينه مكون واحد ما درتوش نسيت باش نقول لكم عليه، دوك تشوفوا بعد هو نوتيلا، كريمه تارتيني، اي كريمه تارتيني با فورسيمون نوتيلا اللي تكون في الدار. انا كانت عندي نوتر مارك ميم با نوتيلا. دوك نرموهم او ديبي الزيت ما ونوتيلا ما نرموهمش، كريمه تارتيني ما نرموهمش تو سويت. نديرو ديجا اون ميكس دابور هادو كاع يتيك وشرمينا خلوهم فوالا واحد 30 سكوند. ensuite فوالا نزيدو لها مغرف كبيره تاع كريمه تارتيني. هاي بنتي داتها شافتها ما تقدرش تخليها دوك تبدا تاكل فيها. ensuite نزيدو هادوك 2 مغارف تاع الزيت، ونزيدو نخلوهم يتميكساو باغي واحد 30 سكوند. فوالا البلندر يساعد عليك، يعني واحد اللي مريض لو بغا ولا يدين ولا سافاسيليت لي تاش. شوفوا كيفاش تجي اون ديغي كريم ديسير، فرانشمون ديغي كريم ديسير. و لا كويزين تريح غير سورتو كي بديت نطيب تريح غير بالشوكولا. الوغ هنا وجدنا نحط اون وا هكذا تاع صغيره تاع الزبده، وندوبها نمسح بها بيان المقله تاعي، ونخليها تسخن المقله، وديبو نديرها في النار شويه عاليه. ensuite نقسلها كي نشوفها المقله تاعي بيان سخنت نقسلها. فوالا درتها في السيس موين. اي لو برانسيپ راكو تعرفوه. فوالا بالغراف نجوزو عليها، نجوزو كاع المقله. صدقوني يجو بزاف بنان هادوما لي كريب وشوكولا. على باز انا تاع ولادي ما نخليهمش بزاف ينشفوا، نطيبهم دوك تشوفوا طيابهم كيفاش يكونوا. باغ كونط لي 3 ديرني انا خليتهم طابوا بزاف حتى يجوا مقرمشين. نصبروا عليهم شويه حتى نشوفوا لي بور بداو ينشفوا. فوالا كي شفنا لي بور بداو ينشفوا دوك نقلبها باش تنشف لي جهه واحده اخرى.
ensuite غير باليدين برك نعرفوها بلي راهي ناشفة. فوالا نمسوها ونعرفوها كي تنشف مليح، هوب نحوها. كما قلت لكم انا ولادي ما يحبوهمش بزاف مقرمشين، الوغ ندير لهم فوالا لي كراب دوريجين تاعهم. باغ كونط الدواعي خليتهم بزاف طابوا شويه بزياده عليهم باش نحس هذيك القرمشه تاعهم. هذه لا دوزيام تانيت باش تشوفوا ابي بري كيفاش ساهلين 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 وماهلين كيماش يقولوا، كيفاش يقولوا بعضهم. ensuite كنت الحبة اللي طيب نروح نقرنيها، ما كنتش نستنى حتى يطيبوا كاع يتيك وهكذا باش نوريكم برك. كي فت درت دو تخوا هكذاك ابيبري بديت الغارنيتور تاعها. بديت هوب شويه لا باسيونس مي نتيجة رائعة. Franchement, elles sont vraiment délices. Voilà. Alors, pour la garniture, pour le farci, on a deux sortes. Pardon. الأولى درتها بالمكسرات. المكسرات اللي كان عندي جوز لوز شوية اللي كاين جوز لوز تقدروا بالكاوكاو أي حاجة. جي تختيني يعني قاع هذيك لا كراب بكريم تختيني، ودوك نرمي فيها هذوك شويه المكسرات تاع الداخل. صدقوني يجو بزاف مقرمشين، حاجه اوريجينال وماشي مولفين بها. نوعو شويه، جيسبر كتجربوهم. على قطعتهم دي بتي مورسو هكذا غير بالموس باش كي نعودو ناكلوهم نحسو بلي نوا. ونسويت ندوروهم كيما لي بريك، كيما لي في دو بريك حنديرو بوراك نقلبوهم دي غولي هكذا. هاي ليك سهله مهله. انا دوك نزيد واحده اخرى شحال يجو خفاف وما نقولكمش على البنه تاعها وسي. فوالا دوك درت ان دوزيام سورت وهي بالبنان لا باز اللي نعرفوها. فوالا باغي جو تختين لا كريم باردون لا كريب تاعي. هذه بوكو بلوس بور لي زانفون هما يحبوا البنان. حطوا حبيبات باك قطعناهم رقاق ما اوبليجي نعمروهم. اي فوالا اي سي في.
ensuite سيت ذوبت شوية شوكولا شوكولا نوار ذوبتها ودرت لهم هكاك دي غيور بالشوكولا. قالك زوقت بيع pour ça tire les enfants ça les donne envie ياكلوا. الدراري شوية كومبليكي في ماكلتهم ومن يشوفوا الشوكولا يطيحوا عليها. اي فوالا جيسبر كي يعجبكم تعجبكم هذه لا روسيت. نقولكم بقاو على خير يا تري بيانتو ان شاء الله.